قلتوا لنا سوما فهمناكم، قلتوا لنا ما كاش بزاف les places فهمناكم، ودوكا رانا جبنا لكم كلش. علاه ما تشروش؟ فهمني علاه ما تقدرش تشري. هاوليك شوف، عندك هكذا طاولة كيما هديه huit chaises، الله يبارك، مجموله مكموله، وفيها الابعاد تاعها بزاف بزاف كبيره، قريب 2 متر الطول تاعها، العرض تاعها قريب متر، وفيها 8 كراسي غير ب 6 ملايين و900. واش راك تسنى؟ زيد الا ما حبيتش 8 كراسة، 8 كراسة عندي تاع six places هايلك، وهذه راح تكون بسعر 5 ملايين و900، يعني سومه ارض ارض وما ماش تخلص بزاف. وزيد النقل علينا ان شاء الله، ثاني تنجيبوها لك حتى للدار. وزيد شوف معايا ست كراسي، خليني نزيد نوري لك الكرسي تاعها باش تمتع bien في هذه الطاوله. الله يبارك، شوف قاعدة bien، le dos تاعها مكسل، الله يبارك، المقعده تاعها confortable بزاف، وزيد فيها tissu بزاف شباب، motif واعر، الله يبارك. وعندك ثاني هنا تحكم الكرسي تاعك، دخلوه هكذا direct بلا ما تعذب مع الكرسي تاعك. انا ما حبيتش هذا الموديل، كاين موديل اخر بزاف شباب عليه ثانيت. وشوف معايا السعر تاعو اللي راح يكون 6 ملايين و900، ست كراسي. شوف معايا الكرسي تاعو، الله يبارك، كيفاه مخدوم، شوف كيفاه م renforcé تحت، شوف كيفاه موج، الله يبارك، شوف كيفاه فيه ال motif هنا، الله يبارك. فيها ثاني الزجاجة transparente، وهذه ثاني توصلك مجانا للدار بسعر 6 ملايين و900.